ما تجيش وانت بتجرب كفرونت اند تقعد تدوس انتر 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 عشان بتجرب حته معينه وتنسى تشيل الانترات دي. انا باخد منك الكود بعد كده بقعد انضفه، بقعد انضف الكود. خلي بالك الحاجات دي بتضايقنا احنا ماشي. في ناس ما بتفرقش معاها، بس انا لازم بعد كده الكود بتاعي يبقى مينتينبل. والله انا عارف الحته دي بتعمل ايه والحته دي بتعمل ايه. لما يحصل ايشو ما اقعدش اطلعها في 6 ساعات، 3 دقايق عرفت. هي فرونت مثلا، هي فرونت وانا باك. اه ماشي. فلو الكود بتاع فرونت مظبوط مش هحتاج انا اظبطه، ولو انا ما ظبطتوش وحصل ايشو طب انا عاوز امنتين الكلام ده كله، هنقعد فتره عشان نمنتين، غير ان كل حاجه تبقى متظبطه يعني. جميل. بس تسلم ايديك، تسلم ايديك. عايش كده. عايش كده نسقف يا شباب لهاجر.